شنو هما لي موكلي هنا؟ Le voisinage وعندنا autrefois ونو جور حيت هما زعما الفرق ما بين الفوازيناج ديال شحال هادي وديال دابا. واخا نسطرو عليهم. دونك شنو عندنا فوازان، عندنا autrefois، وعندنا فين هي دو نو جور. هاي واخا ها فوازيناج حتى هي فوازان فوازيناج. اصبر دقيقة غير نجاوب واحد التلميذة عندها مشكل. دونك شنو قلنا عندنا هذا autrefois سي فوازان لي فوازان دو نو جور فوازيناج. مثلا انا واحد التلميذه ما كانش عرفات شنو هو فوازيناج. هنا كيفاش غتعرف شنو معنى فوازيناج؟ هي واخا ما عندكش ديكسيونير كيفاش تعرف شنو معنى فوازيناج؟ عندكم شي غير من لو سونس وصافي، حيت كيهضروا على شحال هادي وعلى دابا اون بارطاجي تو افيك او دونك باين. فوالا. دونك ان فيت فوازان ياك منين جات فوازيناج جات من لا ميم فامي ديال فوازان ياك. فوازان اي دونك شنو هي بالعربيه؟ العربيه هي الجوار. دونك جار اولا جوار. جار جوار. دونك هذا هو فوازان فوازيناج. اوكي. شنو هي autrefois؟ autrefois زعما شحال هادي ما عرفتش بالعربيه بالضبط. فوالا. دونك autrefois هي شحال هادي. دونك هنا لو باسي ياك. دونك هنا كنقارنوا قديم وي. قديم. هنا عندنا لو باسي. دونك هنا عندنا لو باسي. ساره ما كتسمعناش كاع. كونيكسيون. اوكي. دونك منال تانتينا ما كتسمعناش؟ كتسمعوني؟ زكريا كتسمعني؟ كنسمعك. دونك ساره وي ما كتسمع. كنسمع. دونك ساره اللي كتسمع. فيسي. اوكي. نحاول. مدام دابا ما كنسمع والو. دابا حيت ما هضرتش. كتسمعيني دابا؟ وي. اوكي. شنو قلنا autrefois هي في لو باسي هي قديما اولا شحال هادي. دونك هي ساره عاوتاني جات. دونك autrefois ولا قديما. و وهنا دو نوجو يعني شنو دو نوجو هي يعني في ايامنا هذه ولا هذا الحال ديال حاليا. دو نوجور. وشنو دو نوجور؟ دونك فينا وقت هذا وي لو بريزون ياك. وي. هنا عندنا لو باسي هنا لو بريزون. دونك الا جينا نحاولوا
إلا جينا نحاولوا نفهموا دابا لو sujet. قالك autrefois on ouvrait sa porte à ses voisins, on partageait tout avec eux et on s'entraidait. Mais de nos jours, les relations de voisinage ne sont plus ce qu'elles étaient. Pourquoi d'après vous? Développez votre point de vue à l'aide d'arguments pertinents et d'exemples précis. Donc, دونك هنا شنو اللي نديرو؟ راه هنا ماشي غير لو فوازيناج، هنا تيعطيونا تيطلبوا منا لو موكلي هي غولاسيون دو فوازيناج، يعني العلاقات، ياك علاقات ديال الجوار كيفاش تبدلات، فهمتي؟ دونك لي غولاسيون، شنو هما لي غولاسيون؟ هما العلاقات، هنا العلاقات الاجتماعيه ولا العلاقات ديال الجوار، فهمتي؟ دونك هادو هما اللي تبدلوا. دونك اولا كيفاش تبدلوا؟ دونك الا جينا نعودوا، دونك ديما فين يكون عندكم لو سوجي كتلقاو لي موكلي ياك، وكتحاولوا تعودوا بحال اللي تكتبوه ولا تعبروا عليه بالكلمات ديالكم. دونك دابا الا جي بهاد البروميير اناليز اللي درنا لو سوجي، كيفاش تعودوا تهضروا على لو سوجي ديالكم، كيفاش تعبروا عليهم. ممكن شي واحد يدير شي محاولة؟ دونك واش خصنا زعما نفورموليوه كوم انتروداكسيون ولا ما فهمتش؟ غير داكشي اللي فهمتي كيفاش غتقول ها لو سوجي. شي واحد كيهضر معاه اون فرونسي غتقول له اون ا يو ان سوجي، ما تعرضش عليه لو سوجي اللي حط لكم، ما تبقاش عاقل عليه. دوك غتقول له تعود على شي واحد، غتقول له راه حطوا لنا واحد لو سوجي على واحد الموضوع. دابا انت هنا كتهضر مع شي واحد كتقول له ها علاش حطوا لو سوجي اون فرونسي، كيفاش غتقولها؟ اترافيغ هاد لي ممكن اللي قلنا ولا الاناليز درنا. نقولوا زعما لو سوجي سيتي لي ريلاسيون دو voisinage qui ont changé qui sont changées pardon. مزيان منال. ساره شنو كيفاش تبغي تقولها انت؟ نعم ساره، ساره كتسمعينا؟ اوكي جو بونس ساره مازال ما كتسمعناش. زكريا كيفاش تبغي تعاود تقولها انت بالكلمات ديالك؟ نعم زكريا. Ce sujet présente la relation entre les voisins à وي مزيان زكريا كمل. دونك الا جينا كيفاش à passer et au présent. Voilà, entre le passé et le présent. OK. Donc دونك هنا هما تيقول لك pourquoi ياك. هنا السؤال ديالهم مدام وي وي دابا صيفط لك دي زوديو في واتساب وسولتك نيت على هاد قالوا لنا بوركوا دابخي فو. دابا حنايا خصنا لوبينيون دي لي ريلاسيون دو voisinage ما بين tous les arguments. عود ما فهمتش السؤال ديالك. تقطع. دونك
وي منال اش كنتي كتقول؟ دونك زكريا راه على ما تقاد منال. دونك زكريا كنتي قلتي لنا لي غولاسيون ديال لو voisinage entre le présent et le passé ياك؟ كمل يا زكريا. Et pourquoi euh, euh, هاد la relation زعما changé. Cette relation a changé. Très très bien. Donc, pourquoi la relation entre les voisins a changé entre le passé et le présent. Il m'indique les accents sur l'ordinateur. Entre le passé et le présent. Donc d'abord واش بهذه الطريقة واش تيبان لكم plus le sujet. وي كيبان دابا مادام قبيله كنت كنهضر ما عرفتش واش سمعتيني ولا لا حيت خرجوني من اللايف. الكونيكسيون عندي شويه ضعيف. تقطع. نقدر نعاود ليك. عاود. دابا في ديك الكاستيون اللي عطاونا قال لك بوركوا دابخي فو. صيفط لك دي زوديو في واتساب وسولتك نيت على هذا الشيء. دابا حنايا خصنا نعطيو لوبينيون ديالنا على لو فوازيناج زعما علاش تبدل ما بين شحال هادي ودابا وعاد نعطيو لي زارغيومون على داك على هذا الشيء زعما. فوالا دونك دابا كيفاش دابا انت كتهضري عليا على لو بلان ياك كيفاش اون فا اورغانيزي لو بلان ديالنا ياك. وي وي دونك حنا اولا دابا حنا بحال قلتي اون ا ريفورمولي لو سوجي بغي دابا اون ا اكسبريمي لو سوجي داكشي بالضبط شنو بغاو. متفقين معايا منال وزكريا دابا هادشي بالضبط اللي بغاو. قال لك بوركوا لا ريلاسيون انتر لي فوازان ان شونجي انتر لو باسي لو بريزون. فوالا لو باسي راه وهضروا وحاولوا nous ont orienté قالوا لنا راه في لو باسي كانوا شنو سونتريدي. زكريا اللي جاوبني شنو هي سونتريدي. زكريا عندك فكره؟ لا ما عرفتش. وكاين واحد الكلمه كتعرفها قريبه لسونتريدي شنو هي؟ entre كاين اونتر اها والاخرى اللي حداها aider ايدي. شنو هي ايدي؟ فكرة. لا هذيك ايدي هي فكره. مزيان. ايدي هي المساعده. دونك اونتر ايدي هي تتعاونوا بيناتهم. اونتر يعني بيناتهم. دونك اونتر ايدي هي التعاون. دونك سونتريدي هي تعاون. دونك هنا شنو هي هذه هي فوازان. دونك هنا هي التعاون بين زعما بين الناس. هذه شنو هي؟ هذه هي سونتريدي. اوكي ريلاسيون. شنو هي الريلاسيون؟ هي العلاقات. اوكي ايدي هي دونك ايدي بلو اكسون هي فكره. دونك هنا عطاونا واحد التلميح عطاونا واحد الفكره ياك. قالوا لنا avant donc dans le passé les gens s'entraidaient كانوا تيتعاونوا et ils partageaient tout. شنو partager ياك في فيسبوك partage. مشاركة. بارطاجي كاين هي تقاسمو هي تشارك هادشي كله. دونك تشارك تشارك
شي حاجة ولا هذا ولا تقاسم ياك هادشي. دونك هنا تيقول لك لو باسي ها شنو كاين دابا هادشي ما بقاش. تيقول لك لي ريلاسيون نو سون بلو سو كيلز ايتي، ما بقاتش كيف ما كانت قبل. نو سون بلو سو كيلز ايتي، دونك لي ريلاسيون ما بقاوش. فوالا دونك فين كنقولوا بوركوا لا ريلاسيون انتر لي فوازان ا شونجي. نقادو هذا ا شونجي entre le passé et le présent. ياك شنو الا جينا نعاونوا نزيدوا نفصلوا الفكره d'une autre manière نقولوا donc pourquoi les voisins ne s'entraident plus et ne partagent plus de nos jours alors que le passé il le faisait ياك. اوكي دونك حنا دابا اول حاجه اللي درنا شنو درنا on a trouvé les mots clés, on a reformulé le sujet باش on est sûr que on a compris. وصال كتسمعنا؟ الو وصال؟ أستاذ كنسمعكم. دونك اولا شنو قلنا on a trouvé les mots clés, on a compris les mots clés. دونك عقلوا عليها بحال هادشي لي ريلاسيون هما العلاقات s'entraider la solidarité. شنو هي لا solidarité؟ هو التضامن. داكوغ solidarité التضامن. هادو سي دي مو سي دو فوكابولير اللي خصكم تعقلوا عليه مزيان. دوك تكتبوهم عندكم في ورقه وتبقاو تراجعوه. فوازان، بارطاج، سوليداريتي، سونتريدي، ريلاسيون. كاين بزاف ديال لي سوجي ديال ليكسبرسيون اكريت اللي تحطوا على هاد الفوكابولير هذا. دونك عقلوا عليه. داكوغ دونك شنو قلنا لا ريلاسيون entre les voisins a changé entre le passé et le présent. Ou une autre façon de reformuler la question, il y a l'expression écrite. Pourquoi les voisins ne s'entraident et ne partagent plus, ne partagent plus de nos jours. Donc, هنا كاين عندنا واحد الإشكالية. Donc هنا قبل ما نبقاو نفكروا في البروبليم زعما في لو بلان comment on va organiser le plan, دابا نبداو نفكروا في les idées. Donc généralement شنو اللي يوقع c'est que vous n'avez pas beaucoup de temps نهار الامتحان ياك ما كاينش بزاف د الوقت باش تبقاو تفكروا في لو بلان وداكشي. دونك اولا بعدا وي فوالا فكروا في لي زيدي. شنو هما لي زيدي اللي جاوكم اون فونكسيون ديال لي زيدي يمكن لكم يبان لكم ها لو بلان اللي نحط. دونك هما كاينين بزاف ديال لي بلان راه نشوفوا دابا ما نجلسوش نفكروا في لو بلان غنفكروا شنو هو الجواب على السؤال. شنو هو الجواب على السؤال؟ شنو الافكار اللي تيجيونا فين كنشوفوا هذا السؤال ديالنا. دونك دابا قبل ما نبداو نفكروا في الانتروداكسيون لو بلان شنو غنديروا دابا بحال نديروا حوار ان بتي ديبا. دونك نقاش ديبا. دونك ها هي ديبا نقاش غنناقشوا ياك كيس بور هاد لي كيسيون اللي دابا محطوطين بحال اللي كنهضروا. اوكي كاين عندنا واحد المشكل غنحاولوا نجاوبوا عليه. داكوغ دونك نحاولوا اون ريبون على كيسيون. دونك نشوفوا شنو هما لي زيدي اللي تيجيونا et en fonction de les idées on va les organiser dans un plan. حيت جينيرالمون شنو تيدير كنحاولوا بالزمن نطرحوا واحد لو بلان وكنبداو في الاخر كنا نحطوا لي زيدي غير هكا باش نعمروا لو بلان الوغ كو ما عندناش فورسيمون لي زيدي باش نعمروه. دونك il faut trouver d'abord les idées et après on les organise sous forme de plan. Manel, ça commence à répondre à ta question? وي Donc réponse. كتشوفوا الكتابه مزيان ولا تبغيو نكبرها اكثر؟ نو مزيانة. Donc réponse aux questions du sujet. Donc je pense que la question Tania elle est très précise. Pourquoi les voisins ne s'entraident plus et ne partagent plus de nos jours? Donc
en d'autres termes لماذا هذاك الجيران لا يتعاونون ولا يتقاسمون يعني أي حاجة في وقتنا الحالي. دونك هذه هي إلا جينا نترجموها في نظركم شنو هما الأفكار اللي تيجيوكم. جاتكم الفكرة بالفرنسي عبروا عليها بالفرنسي، ما قديتيوش تعبروا عليها بالفرنسي قولوها لي بعربية. دابا هي نحاولوا ننظموا الأفكار ديالنا. دونك شنو هما الأفكار اللي تيجيوكم، فسروا لي علاش في نظركم تتبدلوا هاد العلاقات الاجتماعيه بين الجيران. علاش بالنسبه لكم هاد القضيه ما بقاوش الناس يتقاسموا يتعاونوا بين الجيران ولا كل واحد شاد على راسه؟ شنو هما لي زيدي اللي مبقاتش تيجيو؟ واحد لا كونفيونس ما En fait, بيناتهم. parce qu'on n'était pas une confiance entre les gens en ce moment. Très bien, il y a plus de confiance. OK, donc c'est bon. Il n'y a plus de confiance. شنو معنى confiance بالعربيه؟ هي الثقة. Deuxième. Donc il n'y a plus de confiance entre les gens. Très bien. OK. Il n'y a plus de confiance. شنو عاوتاني؟ Maîtresse, les mentalités ont changé. شنو كيفاش كتبان هاد القضيه؟ انا نكتبها ولكن كيفاش كتبان؟ حيت زعما تبدلوا زعما مثلا دابا ما يمكنلكش زعما تحل الباب ديالك لاي واحد، يعني ما غاديش زعما ما عرفتش كيفاش نشرحها لك. دابا هاد القضيه ديال لي مونطاليتي اون شونجي. شنو المونطاليتي؟ مونطاليتي هي العقليات. دونك هي كتقولنا ياك وصال بان العقليات تبدلوا. وي المونطاليتي تبدلوا. ما ولكن دابا بحال هذه قضيه جينيرال، ما كيفاش بالضبط هاد القضيه دابا العقليات تبدلوا. هذه تبدلات زعما هذه ديما سي اون فيغيتي جينيرال. اي لي ريلاسيون تتبدلوا حيت العقليات تتبدلوا، ولكن فاش تبدلات بالضبط؟ دونك قلتي حيت ما بقيتيش كتحل لاي واحد. دونك هاد القضيه ديال الكونفيونس دونك زعما دوكو شنو نقولوا لي جون. ميتريس دابا مثلا ما يمكنلكش دابا تحل الباب ديالك لاي واحد زعما تدخلوا لدارك، كتخاف زعما على اسرارك مثلا على الاسرار ديالك اللي تفشاو، حيت ما بقاتش زعما الو وصال تقطع. اسمح لي حيت لا كونيكسيون شويه عيانه هكاك، علاش بقيت تقطع ليا. الاسرار ما تيبغيوش الاسرار يتفشاو. شنو هي الاسرار بالفرنسي؟ لا يريدون ان تتفشى الاسرار ياك. اسرارهم. دونك نمشيو بشويه بشويه بعدا باش نفسروا هذه اون فرونسي. شنو هي الاسرار اون فرونسي؟ ميتريس واش هما لي سوكري؟ ها مزيان. دونك اسرار هما لي سوكري. تري بيان. شنو هي تتفشى الاسرار؟ نقولوا ديفولغي ان سوكري. ديفولغي يعني هي بحال دابا تيقول لك شي واحد ما تعود حتى واحد السر ديالي، انت فين كتمشي وكتهضر على ديك السر لشي واحد اخر، تما كنقولوا ديفولغي. ديفولغي ان سوكري وتتفشى. دونك هذه هي زعما ما كتبقاش ديفولغي، هي ما كتبقاش قابض السر، وتتفشى هي شو سميتو نقولوا بروباجي ولا مي من الاحسن سوكري كنقولوا ديفولغي دي سوكري. دونك الناس كيسكيل فول ils ne veulent pas. لا يريدون ils ne veulent pas ياك. ils ne veulent pas. ils ne veulent pas. اما كيف ما قلتي ديفولغي زعما ils ne veulent pas que les voisins divulguent leurs secrets. وبطريقه اكثر هي الحياه الخاصه. شنو هي الحياه الخاصه بالفرنسي؟ زكريا الحياه شنو هي اون فرنسي؟ حياه لا في. حياه بيان. والحياه الخاصه
La vie personnelle. Très bien. Donc كاين الحياة الخاصة كنقولوا إما لا في بيرسونيل ولا كنقولوا لا في بريفي. يعني ديك كاع داكشي اللي خاص ديالنا هذاك كنقولوا له لا في بريفي. دونك شنو قلنا الناس ما تيبغيوش اللي يهضر على donc les gens ils ne veulent pas que les voisins divulguent leurs secrets ou leur vie privée. عند مرات كتقول انا بغيتي حياتي صافي ما علاش تعرف الحياه الشخصيه ديالي لا في بريفي. دونك عقلوا على هاد لا في بريفي مزيانه بزاف. هاد القضيه ديال لا في بريفي كترجع بزاف فين كنهضروا على لي ريزو سوسيو دونك مواقع التواصل الاجتماعي وداكشي تيهضروا بزاف على لا في بريفي. هاد لا في بريفي كترجع بزاف لي زيكسبريسيون اكريت. دونك عقلوا على لا في بريفي شنو معناتها. دونك لا في بريفي هي الحياه الخاصه. مزيان زكريا. دونك شنو قلنا il y a un problème de confiance, il n'y a plus de confiance, ما بقاتش الثقه ياك ما بقاتش الثقه. Les gens ne veulent pas que les voisins divulguent leurs secrets ou leur vie privée. شكون اللي كان تيهضر؟ وصال ياك؟ وصال كتسمعني؟ كنسمعك. دونك هي باش نتفقوا سي تري ديفيرون تهضر على العقليات تبدلوا لي مونطاليتي اون شونجي وبين تفسر بالضبط شنو معناتها بانه اون فو با ديفولغي لي سيكري اون فو با بارطاجي لا في بريفي. ياك سي تري ديفيرون. دونك حاولوا راه بزاف المرات فين كنخدموا لي اكسبريسيون اكريت كتجي كتفكر في شي حاجه هكا جينيرال لي مونطاليتي اون شونجي. هذا شي حاجه جينيرال بزاف. دونك حاول تكون تري بريسيز يعني تكون دقيقه في داكشي اللي كتقول. مونطاليتي اون شونجي فين؟ في هذه وفي هذه وفي هذه في هذه بالضبط. تعطيني دي زيكزامبل كونكري شي حاجه ملموسه باش نفهمك شنو كتقول. اما لي مونطاليتي اون شونجي كبيره واسعه زعما بحر. لي مونطاليتي اون شونجي في كل شيء فهمتي. لي مونطاليتي اون شونجي في العلاقات ما بين الوالدين مع ولادهم العلاقات شونجي فهادشي كل العقليات تبدلوا. دونك شي حاجه بحال هكا واسعه مزيان تدقق فيها. زعما يمكن لك تقولها تقول لي مونطاليتي اون شونجي باغ اكزومبل وكتبدا تفسر مزيان تفسر وتعطي دي زيكزامبل كونكري. دونك شنو هي لي زيكزامبل كونكري؟ انا نكتبها اكزامبل كونكري. شنو هي مثال الموت. بحال دابا هضرنا على قلنا الناس راه ما بغاوش اللي يهضر على الاسرار ديالهم. on veut pas divulguer les secrets, ils veulent pas que les gens sachent leur vie privée. ما بغاوش الناس اللي يعرفوا الحياه الخاصه ديالهم. هذه كلير فهمنا هاد الفكره. اوكي عطيوني زكريا عطيني شي فكره تنتجاتك علاش الناس بالنسبه لك تبدلوا من دابا لشحال هادي. Parce qu'il n'y a pas de communication entre les voisins. يا با دو كومونيكاسيون ما كبقاش التواصل. علاش ما بقاش؟ قولي هادشي تبغيتي ترون. علاش بالنسبه لك تبدلات؟ دابا كل واحد مكمش على راسو وما كاينش تواصل زعما مع المحيط الخارجي. كل واحد شد مثلا الجهاز ديالو الالكتروني ولا حتى الجيران ماشي يبغيش يتواصل معاهم. très bien صبر مزيان هادشي. دابا il n'y a plus de communication. donc شنو هي communication؟ قلنا هي التواصل. donc شنو قلنا علاش il n'y a plus de communication. كل واحد ولا منغلق على نفسه. ياك هادشي اللي قلتي منغلق على نفسه. شنو هي منغلق على نفسه en français؟ دونك شنو هي مغلوق؟ كنقولوا المحل مغلوق en français شنو هي؟ fermé. fermé très bien. donc مغلوق هي fermé.
منغلق هي enfermé. فهمتي؟ ياك تيقول لك سي فيرمي aujourd'hui هذيك مغلوق. enfermé sur lui-même هي منغلق على نفسه. دونك دابا شنو قلنا tout le monde se renferme sur lui-même. ياك ولا se renferme sur شو سميتو les réseaux sociaux. ياك هادشي اللي قلتي les smartphones et les réseaux sociaux. وي. Donc tout le monde se renferme sur lui-même et sur les smartphones et les réseaux sociaux, d'accord? Et donc ne communique plus avec les voisins. شنو عاوتاني شنو نقولوا ما بقاوش يحاولوا يخلقوا علاقات مع لي فوازان. شنو هي تخلق علاقات؟ devoir des relations. créer مزيان créer donc تخلق علاقات هي créer des relations. donc créer des relations شنو قلنا هي خلق علاقات. ممكن كنقولوا عاوتاني كنقولوا tisser des liens. شنو هي tisser هي كتخيط. tisser des liens هي كتخيط. كنقولوا بحال كتخيط هذا واحد العلاقات كتخيطهم. دونك هي كنقولوا حتى هي tisser des liens هي حتى هي بحال كتقولوا كتبني ولا بناء علاقات. كاين tisser كاين حتى construire. بناء هي construction ياك construire des relations حتى هذه كتقال. Donc ils ne communiquent plus avec les voisins. Ils n'essaient لا يحاولون ils n'essaient plus لا يحاولون ils n'essaient plus. Donc ils n'essaient plus de tisser des liens. OK. هبة كتسمعينا؟ الو هبة كتسمعينا؟ ما عندكش ميكرو. اوكي. مريم رشيد. اوكي دونك كاين لي ناس اللي يلاه جاو غنعاود ندير واحد الاطلاله على شنو درنا لحد الان. شنو عندنا لو سوجي هو هذا. Autrefois, on ouvrait sa porte à ses voisins, on partageait tout avec eux et on s'entraidait. Mais de nos jours, les relations de voisinage ne sont plus ce qu'elles étaient. Pourquoi d'après vous? Donc, on a la première étape اللي درنا هي شنو درنا لقينا لي موكلي. دونك هما اللي مسجلين هما اللي درناهم سطرنا عليهم بالصفر. اوكي دونك عندنا لقينا لي موكلي. دونك شنو هما لي موكلي اللي لقينا voisinage, autrefois, le passé, de nos jours, le présent, les relations وقلنا شنو هي s'entraider. Donc هما autrefois, voisin, voisinage, relation de voisinage. Donc relation de voisinage هما العلاقات ديال الجوار. Donc on a reformulé le sujet. Donc عودنا هضرنا كتبنا le sujet بطريقتنا
باش نكونوا نتاكدوا بان حنا فهمنا شنو قلنا هو فورمولي السوجي. قلنا pourquoi la relation entre les voisins a changé entre le passé et le présent. علاش لماذا تغيرت العلاقات بين الجيران ياك بين شو سميتو الماضي وبين الحاضر ياك. pourquoi la relation entre les voisins a changé donc تغيرت entre le passé et le présent. donc changer هي تغير نقولوا عليها. اي ولا قلنا هنا عطاونا فسروا لنا بالضبط في لو سوجي قالوا لنا ne partage plus ne s'entraide plus donc les voisins ne s'entraident plus. donc قلنا شنو هي s'entraider جات من aider هي المساعده هي ساعده. s'entraider هي التعاون بين الناس داكور. donc aider هي ساعده donc عقلوا ليها. donc شنو قلنا pourquoi la relation entre les voisins a changé entre le passé et le présent. donc pourquoi les voisins ne s'entraident plus et ne partagent plus de nos jours. donc هذا هو السؤال اللي خصنا نجاوبوا عليه. علاش الناس ما بقاوش يتعاونوا ما بقاوش يتشاركوا الحياه ديالهم في حياتنا. donc دابا قلنا اولا شنو نحاولوا هي نجاوبوا على هاد لي كيسيون نحاولوا نجاوبوهم ريبونس او كيسيون دو سوجي قبل ما نفكروا في لو بلان. نحاولوا بعدا هي نشوفوا الافكار ديالنا شنو لي زيدي اللي عندنا لي زيدي شنو هما لي زيدي اللي عندنا. دونك قلنا علاش الناس ما تيتعاونوش بيناتهم ما بقاوش هذا. علاش قلنا اولا كاين مشكل ديال الثقه il n'y a plus de confiance. قلنا لي مونتاليتي اون شانجي شنو العقليات تغيروا ياك العقليات تغيروا. علاش les gens ne veulent pas que les voisins divulguent leurs secrets ou leur vie privée. شنو ما بغاوش لا يريدون ان تتفشى اسرارهم. donc هي divulguer les secrets. donc secret هو اسرار divulguer هي تتفشى. donc ما بغاوش لا في ما بغاوش لي سكري ديالهم كلشي يعرفوهم. ما بغاوش لا في بريفي الحياه الخاصه ديالهم. عقلوا على هذه الجمله لا في بريفي الحياه الخاصه ما بغاوهاش الناس كلهم يعرفوها واخا. et donc شنو اللي قالنا زكريا قالنا il n'y a plus de communication ما بقاش التواصل. وشنو بالضبط شنو هي tout le monde se renferme sur lui-même. كلشي ولا منغلق على نفسه. ما بقاوش كلشي ولا منغلق على نفسه ولا كلشي دايره في ديك التليفون ولا ديك مواقع التواصل الاجتماعي وما بقاوش تيحاولوا يخلقوا علاقات مع الجيران ديالهم. ils n'essaient plus de tisser des liens avec leurs voisins. tisser des liens avec leurs voisins. دونك الناس اللي جاو دابا واش لحد الان متبعينا حبسوا الميكرو وقولوا زعما طلقوا الميكرو وقولوا لنا واش فهمتي وفين وصلنا. مريم علود. العود صدق فهمتك العود صافي شكرا. دونك دابا فهمتي فين وصلنا. أستاذ. دونك عندنا غير هذا واحد لا ريمارك اللي درت سي كو بحال دابا هنا الصديقه ديالكم قالت لي il y a plus de تاعنا لي مونتاليتي اون شانجي. دونك لي مونتاليتي اون شانجي قلنا هذه الفكره كبيره العقليه تبدلوا. هذه فكره كبيره واسعه يعني فين جيت تكتبها في الاكسبرسيون ايكريت مثلا ما يفهمكش العقليه تبدلوا كيفاش شنو علاش ما كتفهمش ماشي شي حاجه ملموسه سي با كونكري. دونك عقلوا عليها شيء ملموس هي شي حاجه كونكري سي دو كونكري. فين قلناها راه كتبتها لكم اكزامبل كونكري. دونك هي هذه هنا. دونك اكزامبل كونكري هي مثال ملموس. خصنا شي حاجه ملموسه. دونك عليها قلنا مثلا هادشي على الحياه الخاصه والاسرار. نفس الحاجه الصديق ديالكم قالنا ما كاينش التواصل شي حاجه كبيره واسعه. قال لي حيت نغلقوا على نفسهم والناس بقاو داينينها في لي ريزو سوسيو في السمارت فون ما بقاوش يحاولوا يهضروا مع الناس. دونك دائما فين تكون عندكم شي فكره واسعه مزيان خليوها مي حاولوا تفسروها اكثر. حاولوا تعطيو امثله باش تفهموها. كاين شي واحد سميتو كازا رشيد ما عرفتش واش بالضبط هذا هو السميه ولا سميه اخرى. كتسمعنا كازا رشيد ما عرفتش إذا كنسمعكم. دونك واش فهمتينا لحد الان هادشي اللي كنديرو لحد الان؟ هذا شويه ماشي بزاف.
مزيان شنو ما فهمتيش؟ صدق الفقرة الأولى. الفقرة الأولى فين في هذا الشيء في السوجي ولا في الأفكار اللي لا، كنلقاو؟ في السوجي اللي ما فهمتوش، حيت دخلت معطل وصافي. ما كاين مشكل، نعاودو نفسرو دغيا. قلنا اوتخ شنو هي اوتخ هي شحال هادي. اوتخ هي شحال هادي ولا في القديم، هاكا. فهمتي؟ هادي هي اوتخ on ouvrait sa porte à ses voisins. شنو هي لا بورت؟ لا، لا هي في بورت هي الباب. القديم. on ouvrait la porte هي كنا كنحلو الباب. شحال هادي الناس كانوا تيحلوا بابهم على جيرانهم. on ouvrait la porte. ouvrir دونك راه لو فيرب ouvrir وفي الباسي كتقول ouvrir. ouvrir دونك هي دونك فتح الباب وهي لا بورت. دونك شحال هادي اوتخ كانوا الناس يحلوا بيبانهم على جيرانهم. on partageait tout avec eux et on s'entraidait. كنا هي بارطاجي في فيسبوك تبارطاجي. شنو معناتك تبارطاجي؟ رسائل. كتبارطاجي شي تصويره شنو معناتها؟ كنبارطاجي في الفيسبوك. شنو معناتك كتبارطاجي مع الناس؟ يعني كتشاركهم داكشي اللي عندك. دونك بارطاجي هي كتشارك مع الناس وكتقاسم معاهم. دونك هانت عقل هادشي كله مكتوب هنا. عندنا بارطاجي تشارك تقاسم، فهمتي؟ اي اون سونتريدي قلنا ايدي. شنو هي ايدي هي كنعاون. سونتريدي هي تضامن. شحال هادي شنو قلنا اوتخ في القديم الناس كانوا تيحلوا بيبانهم على جيرانهم، كانوا تيشاركوا معاهم كل شيء، كانوا تيتعاونوا معاهم. مي هنا عندنا لوبوزيسيون، هنا التعارض. مي هنا كاين المشكل، حلينا دابا هنا دخلنا في المشكل. مي دو نو جور في ايامنا هاته. دو نو جور عقلوا دو نو جور شنو هي؟ دو نو جور هي في ايامنا هاته. في ايامنا هاته وين صراحه هادي عربيه ما مقداش عندي مي فهمتيوني. دونك في هاي الايام ديالنا دابا شنو كاين؟ لي ريلاسيون دو فواجيناج نو سون بلو سو كيل زيتي. ما بقاش لي ريلاسيون دو فواجيناج، العلاقات بين الجيران ما بقاش شنو كانت عليها قبل. ما بقاش، تبدلات. شنو معناتها هنا تبدلات؟ يعني هادشي اللي قلنا قبل، الناس ما بقاوش يحلوا بيبانهم على صحاب على جيرانهم، ما بقاوش يتعاونوا معاهم، ما بقاوش تيشاركوا معاهم اي حاجه. ما بقاش هادشي كله، ما بقاش. دابا السؤال شنو قالك بوركوا دابخي فو، علاش، لماذا؟ وغتعطي النظر ديالك. دابا فهمتي مزيان؟ فهمت أستاذة. واحد. صافي مزيان. دونك دابا بدينا كنهضروا على الافكار. فهمتي دابا الافكار اللي هضرنا عليهم؟ قلنا لا كونفيونس، قلنا كومونيكاسيون، هادشي فهمتيه؟ لي مونطاليتي اون شونجي، فهمتي هادشي اللي قلنا؟ فهمتم. أستاذة. شوف مزيان هكا نبغيكم بقاو تقولوا ما فهمتيوش شي حاجه عن بقاو شويه بشويه تنفهموا كلنا. صافي اوكي. دونك دابا واحد الصديقه ديالكم سولتني قالت لنا كيفاش نديروا لو بلان. قلنا اول حاجه بعدا كنفهموا السؤال شنو هو وكنحاولوا بعدا نجاوبوا عليه. وفين كنجاوبوا عليه ديك الساعه كنبداو نقولوا اوكي شنو هو لو بلان على حسب الافكار اللي غيجيونا. غنقولوا اوكي دونك لو بلان ها هو بدا تيبان. مي اولا كيفاش كنديروا تيقولوا بالانجلي برين ستورمين. شنو برين ستورمين؟ يعني دماغك تيبقى كاع الافكار اللي تيجيوك في دماغك بعدا كتحطهم كتقادهم كتفسرهم بحال دابا كتجيك لي مونطاليتي اون شونجي كتقول واش شنو علاش كيفاش كتبقى تحاول تبين شنو درتي. وعاد موراها كتجيك وتقول اوكي دونك دابا غنلقاو لو بلان. دونك دابا حنا فين؟ حنا في هذا الوقت ديال البرين ستورمين اولا الوقت اللي كنحاولوا هي نفهموا الافكار ديالنا، نحاولوا نكتبوهم نقادوهم. جاتنا فكره بالعربيه كيفاش نحطوها بالفرنسي، وعاد ديك الساعه كنفكروا دونك ها الافكار اللي عندي، دونك ها لو بلان اللي علقها. فهمتيو؟ متبعين معايا؟
سارة كتسمعينا دابا؟ وي تري نعم نعم. واخا. دونك شنو قلنا il n'y a plus de confiance, ما بقاش الثقة, les mentalités ont changé parce que pourquoi? Parce qu'ils ne veulent plus que les voisins divulguent leurs secrets ou leur vie privée. donc ما بقاوش الناس بغاو هكا حياتهم تكون كلشي عارفها شنو واقع داكشي, لا بغاو كل واحد يبقى عنده واحد الحياة الشخصية ديالو, واحد لا في بريفي ديالو تبقى عنده ديالو, ماشي كلشي تيعرفها. ما بقاوش او ميم طون ما بقاوش الناس تيتواصلوا بيناتهم, علاش؟ حيت ولا كل واحد دايهاي في داكشي ديالو, مشغول ما بين الخدمه ما بين لي ريزو سوسيو. دونك كاينه حتى هاد الفكره ديال زعما فوالا الناس ما بقاش عندهم هاد القضيه ولاو عاود ما يحاولوا يخلقوا علاقات مع الجيران, ولا كل واحد يلاه دايها في داكشي اللي عنده في لو كوتيديان ديالو. شنو هو منغمس في الحياه اليوميه؟ منغمس immergé مزيان في الحياة اليومية. مزيان. شنو الحياة اليومية بالفرنسي؟ لا في كوتيديان. la vie quotidienne très bien. دونك نعاودوها. دونك منغمس في الحياة اليومية. دونك كاين immergé, مي هنا فين كنقولوا شنو كنقولوا في الحياة اليومية, كنقولوا في لا في كوتيديان. لا في كوتيديان كوتيديان كنقولوا absorbé. يعني بحال التهماتو الحياة اليومية. absorbé par la vie quotidienne. فهمتي؟ دونك شنو ولا الناس ولاو الناس absorbé par la vie quotidienne, ويلاه ما بين تيجري من هنا لهنا لهنا لهنا, ما بقاش الواحد عنده الوقت باش يحاول يبني علاقات, construire des relations مع الجيران ديالو. اوكي دونك مزيان, شكرا زكريا انت اللي عطيتينا الفكره ديال التواصل. دابا غنمشيو عند محلبه. شكون وصال ولا شي واحد عنده الفكره يقول لنا شي فكره واحده اخرى, فسروا لي علاش بالنسبه لكم العلاقات اللي بين الجوار تبدلات. عندكم الفكره بالفرنسي يقولوا لك الشيء اللي عندكم بالفرنسي, ما لقيتوش الفكره بالفرنسي قولوها بالعربيه. دونك شكون اللي عنده شي فكره اللي كتفسر علاش ما بقاش العلاقات ديال الجوار بحال اللي كانت؟ يلا دوك انا نبدا نعيط. رشيد انت كنفكر صافي ما جاتني حتى رشيد انت اللي يلا جيتي معطل. نعم أستاذة. علاش بالنسبه لك الجيران ما بقاش كيف ما كانوا شحال هادي؟ الوقت يكون أستاذة الوقت يكون تقدم وصافي. هذا ماشي جواب, هذا كتهضر في القهوه. علاش بالضبط كيفاش الوقت تبدل؟ هي ديك القضيه اللي مونطاليتي العقليه تبدلوا. وشنو بالضبط شنو فاش الوقت تبدلات فاش بالضبط؟ وخير مسألة تغير الفكر ديال الإنسان. فاش تغير؟ فاش قلنا على هاد القضيه ديال الفكر, ولكن فاش بالضبط تغير الفكر؟ حس الإنسان في الزمن ديال هذيك فاش تغير الفكر ديال الانسان؟ فاش؟ بس ما عرفتش فاش. دابا نتوما جيرانكم ديما تيتساعدوا ما بيناتهم داكشي, ولا كل واحد شاد صدق. الثقه؟ نعم مريم. رشيد قلنا واش دابا كل واحد شاد الثقه؟ أستاذة بحيث الخصوصية الانتيميتي. نية. نعم مريم. الانتيميتي قلتي؟ ولا كل واحد والخصوصية ديالو. شنيا ما سمعتكش مزيان, عود. خصوصية. قالت كل واحد الخصوصية الخصوصيه ديالو هي هادي لا في بريفي. ما ظنش دو ديك الفكره ديال لا صافي هو. كونفيونس وهي اللي نوسع ما بقيناش كنثقوا في بعضياتنا.
كيفاش شنو قلتي منى؟ قلت لك زعما نشدو ديك الفكره ديال لا كونفيونس، واننا مابقيناش كنثقوا في بعضياتنا ونوسعوها، زعما نقولوا علاش نبينوا علاش مابقيناش كنثيقوا، ولا كل واحد واخد الحذر ديالو من الاخر. اها دوك اصلا هاد القضيه ديال الثقه هي فيها هاد القضيه ديال لي سوكري ولا لا في بريفي. اها شنو كاين عندكم شي فكره واحده اخرى في هاد القضيه؟ علاش الناس ما بقاوش تيثيقوا وما بقاوش تي تيشاركوا الحياه الخاصه ديالهم؟ علاش؟ هي عطيو افكار، زعما ما كاين حتى حاجه حشومه. استاذ الناس الخوف زعما بدا مريم ومن بعد منال، يلا بعد ساره. أنا اللي جا في بالي الخوف. كيفاش؟ كيخافوا مناش يخاف؟ كيخافوا دونك شنو هي بعدا الخوف بحال بالفرنسي؟ خاف. دابا هادشي اللي كنسمعو دابا حنايا بحال نعم مريم قول. استاذه وي منال. استاذه مشات لي الفكره. دونك دابا كنهضروا استاذه بلاتي الانسان دابا تبدل، ما بقاش كيما شحال هادي، بحال اللي ولا شويه قاصح، شويه دوك الصفات اللي فيه ديال كما كنقولوا زعما الناس ديال زمان كانوا النيه ودغيا تيتيقوا وهذا، ولكن دابا ما بقى هكا، ولا كلشي واخد الحذر ديالو، كلشي ولا زعما بحال اللي قلبهم قصاح وصافي. واخا. وعلاش في نظركم مثلا شحال هادي كلشي تيثيق في بعضياتو؟ علاش دابا ما بقاش؟ والله ما عرفت. ما جاتني حتى شي فكره لبالي. دابا يقدر حيت شحال هادي ما كانوش بزاف ديال الوسائل ديال الملهيات، هذاك الشيء اللي كيلهي، ولا دابا التليفون ولا كلشي مدايا في راسو، ماشي بحال شحال هادي. دوك هضرنا حنا على هاد الملهيات هادو، قلنا على التليفون وداك الشيء هضرنا عليه. مي حاجه وحده اخرى مثلا، المهم انا دابا هذا رايي الشخصي، ماشي شي راي اللي خصكم تعقلوا عليه زعما ولا بدا. هذا هي رايي الشخصي. شحال هادي ما عرفتش واش والديكم كانوا تعرفوا كاع جيرانهم، كبروا معاهم. ما دابا دغيا الناس تيرحلوا، ما تيتعرفوش بعضياتهم. تيكونوا جدود عارفين بعضياتهم. دابا كلشي تيمشي للمدينه بلاصه جديده، ما تيتعرفوش بعضياتهم، كلشي جديد. دونك ما كاينش واحد التاريخ اللي بيناتهم. فهمتي؟ ما عرفتش انا، هذه فكره مثلا كتشرح علاش الناس شحال هادي كانوا تيثيقوا في بعضياتهم ودابا ما بقاوش. وي سيدا وي بصح حيت كتكون بحال طولات العشره بيناتهم. فوالا. دونك شنو هي دوك شو سميتو دابا لي جون باردون. كيفاش هادشي؟ كاين شي واحد يكتب هنا دابا؟ بون. مادام نقدروا نقولوا حتى شحال هادي ما كانوش بزاف ديال لي فام كيخدموا، و دونك كان وقتهم غير في الدار ديالهم. ما كتبقى زعما لي فام كيجمعوا، كيكونوا قراب لبعضياتهم كتر، اما زعما الاغلبيه ولاو كيخدموا انتريسون. بحالهم بحال الراجل. هاد الفكره تجي مع هاد ابسوربي بار لا في كوتيديان. غنقولوا لا فام aujourd'hui donc les femmes travaillent de nos jours. donc شنو travail؟ هي تيخدموا. donc travailler هي donc العمل. OK donc les gens travaillent de nos jours. ودونك شنو تيوقع فين تيكون الترافاي؟
donc elles n'ont plus le temps الوقت كيعمر ميتريس à passer avec les voisins les voisines. نعم شكون اللي قال؟ زوينة هاد الفكرة. وي كنسمعكم. ميتريس حتى في القضيه ديال الكونفيونس ما بقاتش، حيت الناس القدام ما كانوش عندهم بيناتهم اسرار، ولكن دابا ولاو بيناتنا كل واحد باغي واحد لافي بريفي تبقى عنده. داكور دونك هضرنا على الفكرة د لا في بريفي. شنو عاوتاني قلنا ما بقى لا كونفيونس ما بقاتش علاش حيت donc d'abord les gens ne se connaissent pas aussi longtemps qu'avant, ne se connaissent pas aussi longtemps qu'avant. Donc ما بقى ديك العشرة ما بقاتش. دونك هي longtemps هي مدة طويلة longtemps سمحوا لي longtemps qu'avant ما بقاوش الناس عندهم واحد العشرة طويلة. ما بقاوش يتعارفوا على se connaître هي تيتعارفوا ياك. دونك التعارف donc هي se connaître. Les gens ne se connaissent plus aussi longtemps qu'avant. ما بقاوش يتعارفوا على واحد المدى الطويل بحال شحال هادي، ما تيتعاشروش واحد الوقت كبير et donc ما تيكونوش الثقة عندهم بحال شحال هادي. دونك سارة كنتي بديتي كتقول لنا على الحياة الخاصة. نحاولوا ندخلوا اكثر في هذه الحياة الخاصة. علاش الناس باغيين تبقى عندهم الحياة الخاصة ديالهم في نظرك سارة؟ ميتريس حيت ملي كيكون عندك شي اسرار وكتشاركهم مع شي واحد اخر يقدر يستعملهم ضدك. علاش مثلا؟ ميتريس بحال شي حاجه كانت شي حاجه بريفي خاصها تبقى غير بينك وبين راسك، وعاودتيها لشي شخص يقدر يستعملها ضدك. تقدر ما عرفتش كيفاش نوصل لك الفكره. هو اصلا دابا شحال هادي الناس ما كانش عندهم هاد الفكره ديال كل حاجه زعما كنخبع. دابا ولا كل واحد تيبغي يخلي حياته عنده ياك. هادي هي ديك المونطاليتي شونجي العقليه. شحال هادي ما كانش عندهم القضيه ديال الحياه الخاصه، كلشي تيعرف كلشي. وي دونك دابا ولات les gens veulent protéger leur vie privée. وي ماذا شنو هي protéger بالعربيه؟ حماية. مزيان. veulent protéger la vie privée. donc شنو قلنا protéger هي البروبليم حتى اننا جديده باش غير في انك تعبر عليها. كيفاش قلت لك تعاود الفكره؟ قلت لك زعما اكتشفت انا البروبليم هو انك تجبد حتى لي زيده ماشي غير تعبر عليهم. لقينا بروبليم حتى فاش نجبدوا لي زيده. فوالا دوك هادشي اللي بغيت نقول لك. اصلا شي غير ما بين المشكل فهمتيه والفكره لقيتيها ديك الساعه لو بلان دغيا يخرج لك. هذه هي المهم. دابا الناس تيبداو يفكروا من البروبليم لو بلان. هو راه مازال ما عندهمش الفكره اللي غتعمر بها البلان. دونك اولا دونك نهار الامتحان بعدا باش تغيو الوقت ديالكم. هذه واحد الكونساي ولا واحد النصيحه اللي كنعطيها ديما قبل ما تبدا التكست كومبريهنسيون ديالك. قرا التكست لو سوجي ديال ليكسبرسيون اكريت. واخا مازال ما تبدا تقرا ليكسبرسيون اكريت مازال توجدها، هي قرا لو سوجي باش على ما كتوصل دير ليكسبرسيون اكريت تيكون دماغك بلا ما حسيتي بدا تيفكر في لو سوجي. كتلقى عندك دي زيدي بداو تيتخلقوا لك. ماشي تا الاخر عاد تقرا عبيدوا الافكار. الوقت دماغك خصو يتسانس بالافكار ديالو. دونك كيف ما قلتي منال مزيان في الميثودولوجيا ولا في المنهجيه ديال ليكسبرسيون اكريت
اولا خصك راه كيف ما قلنا عليها كندوزو الوقت بعدا كنفهموا لو سوجي لي مو كلي لو سوجي كنفهموا البروبليم شنو هو وموراها كنفهموا بعدا لي زيدي نورمالمون ما كندوزوش اوطون دو طون في لي زيدي دابا دوزنا الوقت بزاف في لي زيدي حيت هذه واحد المرحله مهمه وبزاف د الناس اللي ما تعرفولهاش دونك دابا كنخدموا على لي زيدي وبزاف د الناس تيعطيو ديك الفكره الجينيرال كبيره ما كتفهمش شنو فين لاش بغات تديك دونك مزيان تبدا تعطي دي زيكزامبل كونكري ولا امثله ملموسه وبشويه بشويه راه تيبان لك البلان بلا ما تحس تبدا تيبان لك مي مزيان بعدا ديك الافكار كيفاش يجيوك الافكار هذه واحد المرحله بزاف د الناس اللي تيوحلوا فيها ودابا حنا نبقاو نخدموها بشويه بشويه حتى توليو يجيوكم الافكار تعرفوا تعبروا عليهم فاسيلمون اوكي مزيان دونك ديما نبقاو تفكروا في هذا في المنهجيه كيفاش خصكم نهار الامتحان ديروا هذا الشيء اوكي دونك شنو درنا دابا هضرنا على لي مونطاليتي الثقه قلنا دابا المراه العيالات بداو تيخدموا دونك ما بقاوش عندهم الوقت كيف ما كان بالنسبه لكم الرجال كيفاش بزاف د الرجال كيفاش تيخلقوا علاقات مع الجيران ديالهم دابا هضرنا على العيالات الرجال كيفاش يديروا علاقات مع الجيران شحال كيجلسوا زعما في لي كافي بزاف داكور دونك كاين لي كافي شنو عاوتاني نهار العيد و اوكي دونك يصبح حتى دابا نهار العيد باقيين كيتجمعوا الكافي العيد شنو عاوتاني دونك العيد ولا لي فات شنو هما لي فات هما الحفلات ياك وي وشحال هادي كانوا الموظفين قلال دونك بحال اللي كانوا الاغنياء هما كيما بغينا نقولوا هما الاسياد ديال راسهم كتلقى الاغلبيه ديال شي حرفه ولا كيخدم بوحدو وعنده الوقت ديالو ماشي بحال كيكون واحد التوقيت كونتينيو خصك تمشي مثلا من 8:30 ل 5 ولا 6 وانت خدام ما كاينش الوقت اصلا اللي دير فيه علاقات داخل هذه القضيه مع ديك لا في كوتيديان ابسوربي دونك هذه سي لي زورير دو travail ont changé les horaires de travail les horaires شنو هما لي زورير دو تران هما الاوقات ديال التران لي زورير دو travail هما اوقات ياك ديال الخدمه عقلوا على لي زورير دو travail دونك شنو لي زورير قلنا هما الاوقات مواقيت ولا اوقات المهم راه فهمتيو الفكره دونك دو travail دونك شنو هما ils sont plus longs donc la journée de travail طوالت sont plus longs وشنو عاوتاني دونك شنو قلنا الناس الرجال كانوا تيتلاقاو شحال في كافي في العيد في لي فات شنو عاوتاني المهم انا عارفين وين حتى في الناس الجامع كانوا كيتجمعوا بزاف ياك في الجامع راه الناس بزاف كانوا فين تيصليو الجماعه هي ديك تيبداو يهضروا في الطريق وداك الشيء تيهضروا مع الجيران شنو كنتي غتقول منال ما عرفتش قلت زعما ما عندهاش علاقه بفوازا غير قول شنو ما عندها زعما اوكين ريلاسيون مع داكشي هاي جاتني من بالي زعما فوندردي كانوا كيتجمعوا هذا شنو ديك الكسكسو زعما وي من السيد راه لي فوازا ما عرفت واش كانوا تيجمعوا لك الكسكسو مي ان توكا هادشي داخل في لي فات والعيد ياك راه الجمعه راه عيد هادشي دونك كانوا تيجمعوا في الاعياد في لي فات في الحفلات في الجامع في لي كافي ما عرفتش شحال واش كان كافي ولا لا كانوا تيجلسوا يديروا اتاي في الدار وصافي جو لي كافي راه ديال دابا كافي راه ما كانوش اوترفوا دونك شنو نرجع نقولوا فواز شنو واش
واش 1900 ولا 2000 ولا سي فري مي هنا هادشي كان بحال اللي قلتي راه شحال هادي كانت العلاقه مع الجوار راه هادي راه عندنا في السنه النبويه وداك الشيء كانوا الناس تيديروا ديك لي فور تيديروا واحد شنو لي فور هو شنو لي فور بالعربيه المجهود. مجهود مزيان دونك الناس كانوا تيديروا واحد المجهود ياك دونك ايفور هو مجهود الناس كانوا تيديروا واحد المجهود علاش باش يخلقوا باش يحسنوا العلاقة. حيت هذه عندنا في كاع في الدين خصنا تكون عندنا واحد العلاقه مع الجار دونك كاينه هذه القضيه ديال دونك شو سميتو لي جون فوزي ليفور قبل فورنيسي ليفور فورنير ان ايفور هي تبدل المجهود دونك بدل مجهودا هي فورنير ان ايفور هاد الفوكابولير اللي كنخدموه راه تكتبوه عندكم دوك غنصيفطو لكم وعاد تخدموه عندكم غتبقاو ديما تكتبوه عندكم واخا يكون عندكم مكتوب هكا في الواتساب حاولوا عاوتاني تكتبوه عندكم في رقم قاده على حسابكم وديما ترجعوا ليه وتراجعوه راه حيت خصكم الفوكابولير يتغنى دوك راه كل مره نديروا حصه راه الفوكابولير ديالكم تيزيد يكبر دوك لي جور فورنيسي ان ايفور نعم كانوا يبذلون مجهودا من غير زعما لي سيونس الصغيرة. سمعني شنو قلتي قلت لك من غير لي سيونس اللي كديري معانا الا بغينا نعمروا الفوكابولير ولا نزيدوا الفوكابولير ديالنا شنو خصنا نديرو لا ليكتور كاينه ليكتور دابا بحال دابا بقاو تدربوا راسكم على لي سوجي ديكسبرسيون ايكريت شوفوا لي تيم اللي عندكم مع كل دونك يمكن لي نعطيكم ها لي تيم ديال كل شابيتر في كل تيم تحاولوا بعدا تعرفوا شنو الليكسيك ديالو شنو الفوكابولير ديالو مثلا لو فوازيناج سي بارمي لي تيم ديال لي بروميير شابيتر ديال لا بوطا ميرفاي دونك خصكم لي تيم تكونوا عارفين الفوكابولير ديالو دونك دابا ما نقول لكمش يديروا لا ليكتور غير هكا نقول لكم الفوكابولير اللي عندكم بزاف في زعما عندكم بزاف في بارابور لي زوفر ديالكم دونك مثلا هادشي لا بوطا ميرفاي كاين الفوازيناج كاين كاين ليكول هادو كلهم خصكم اشاك فوا تحاولوا تنميو الفوكابولير ديالكم تحاولوا هذا بشويه تيجي الا كنتي كديروا صاله ليكتور مزيان راه حتى هي كتنفع مي دابا سورتو في لي تيم اللي عندكم دونك قلنا لي جون فورنيسي ان ايفور بور زعما بوندون شنو فوقاش بوندون لي فيت les fêtes et ou là pour inviter les voisins et les hommes discuter لما يهضروا donc تيهضروا pendant leur trajet vers la mosquée donc le trajet هي المشوار ديالهم لو trajet vers la mosquée donc فين كانوا الناس تيمشيو للجامع وداكشي راه تيبقاو يهضروا وداكشي وتيتعارفوا راه حتى مازال لحد الان الناس تيديروها غير بشويه الناس راه ما بقاوش يمشيو للموسكي بحال شحال هادي دونك الناس اللي تيمشيو للجامع وداكشي راه كانوا تيتعارفوا وداكشي اوكي دونك شنو كانت واحد الفكره واحده اخرى دونك قلنا لي زوار دو طرافاي سون بلو لون الرجال ها كيفاش كانوا يتعارفوا العيالات ها هما كيفاش يتعارفوا فوالا دونك ها هما بلوز او موان هادشي اللي كاين كاين لو طرافاي كان حتى المدرسه دونك المدرسه شحال هادي راه كانت بحال ليكول كالغانيك كتسالي بكري دونك الناس الاباء تيبقى عندهم الوقت باش يديروا حاجه واحده اخرى ما دابا حتى المدرسه ولات كتاخذ الوقت بزاف المدرسه لي زاكتيفيتي ديال الدراري وداكشي
دونك حتى هي ولات كتاخد بزاف ياك. دونك ابسوربي با لا في كوتيديان. عندنا فكرة واحدة أخرى دونك هي l'école des enfants ياك et les activités كاع les activités ها اللي تيدير مع التايكواندو ولا هذا. المهم دابا راه كاين كلشي كونفينمون مي اولا تيمشي يدير عاوتاني حفظ القران ولا اي حاجه كاع هذيك لي زاكتيفيتي داكشي. دونك الاباء تينغمسوا ما تيبقاش عندهم الوقت. دونك ليكول لي زونفون اي لي زاكتيفيتي prennent beaucoup de temps aux parents prennent beaucoup de temps aux parents. اوكي رشيد اش بالك في هاد الافكار اللي لقينا؟ مناسبة. مناسبة يعني فين تبدا تجيك فكره ديال الوقت التغييرات قول بالضبط فاش التغييرات ياك متفقين على هذه الفكره ما عرفت واش دابا بدات كتبان لك شنو بان لك فيها غادي كتبدل شوية. شنو كتبدل كيفاش دابا ماشي زعما الوقت كتغير مع الوقت. وتما دابا هادشي ديال التغيير مع الوقت وداكشي كتهضر دوز بالدارجه ولكن دابا فين كديري اكسبرسيون اكريت ولا التعبير كتابي بالعربيه خصك تعطي ماشي هي تغيير الوقت مع الوقت راه خصك تعطي افكار فهمتي مقاده يعني باينه تعطي امثله باينه يعني ها الناس ما بقاوش يديروا هاد القضيه. دابا قال لك كتقارن ما بين شحال هادي ودابا يعني خصك تعطي واحد المقارنه فهمتي باينه كتقارن راه شحال هادي كانوا تيديروا هاد القضيه دابا ما بقاوش يديروها شحال هادي ما كانوش تيخدموا بحال دابا ولاو كتخدموا الخدمه الوقت بزاف شحال هادي كانوا ما عندهمش ما تيدوزوش الوقت في التلفزيون وفي السمارت فون دابا ولا تيخدموا الوقت بزاف. خصك تعطي أستاذة. ملموسه ماشي تقول لي الوقت التغييرات فهمتي متفقين. فهمتك. واخا صافي أستاذ واخا. صافي واخا وصال اش بان لك؟ وصال وي متخاف. شنو بان لك في الافكار؟ واش عندك شي فكره واحده اخرى ولا شي تعقيب ولا شي حاجه؟ لا تقريبا الافكار اللي كانوا عندي راه هما اللي درت. مزيان هبه دابا جوبونس عندك الميكرو يمكن لك تاكتيفيه كتسمعنا هبه؟ دونك أستاذة شنو كنسمعك صافي فهمت كلشي باين واضح. واضح صافي مزيان واخا. دونك دابا حنا عندنا افكار دونك دابا فين خصنا ندوزو كيف ما كان قالت لنا منال دابا خصنا نحاولوا هاد الافكار ننظموهم في ان بلان متفقين. دونك كيفاش غنظموا هادشي في ان بلان شنو بان لكم دابا من هاد الافكار كيفاش غنظموهم دابا اللي نفرض حنا ما كنعرفوش فينا بلان بالضبط شنو هما لي بلان وداكشي. دابا هنا سولونا قالوا لنا هما لي غولاسيون دو فوازيناج كيفاش كانوا قبل كيفاش ولاو دابا بوركوا. دونك زعما غنفكروا دابا بان بلان غير لوجيكمون بالمنطق ديالنا شنو كيفاش غنظموا الافكار ديالنا ياك. غادي يكون مدام نعم غادي يكون ان بلان صعب صراحه. انا مازال ما فهمتش هادشي ديال لي بلان ولكن عارفه غير شويه. كنقول غيكون ان بلان سامبل اللي غادي نديرو فيه واحد بسيط انتروداكسيون نهضرو فيها على لو فوازيناج ابري نديرو لي كيسيون بيان سور في الديفلوبمون دابا هادي اصلا هو السؤال ديالي قبيله. غنبينوا اننا متفقين مع داكشي اللي قالوا في السوجي وغنبداو نعطيو هاد لي زارغومون لي زيدي اللي قلنا حنايا وغنبقاو نقول لهم لا هذا كيخدم وما بقاش الوقت هادي وصافي كونكلوزيون. هنا السؤال ديالهم باين قال لك بوركوا دونك غدير باسكو لو دابا لا تيز شنو هي لا تيز؟ دابا هنا هما ديجا عطاوكم لا تيز فهمتي. هنا عطاو لا تيز قال لك راه تبدلات العلاقه
ميتريس دونك هنا سيروك كيقول لك بالعكس عكس. خصك هنا سي بلوس اكسبليكاتيف، كتفسر علاش واحد دابا بعدا لي سوجي ليكسبرسيون ايكريت كلهم اللي يعطيوكم على ظواهر اجتماعيه. دابا زعما بالنسبه لكم، بالنسبه لهم دابا نتوما كبرتيو وليتيو كتحللوا ولا كديروا التحليل ديال المجتمع اللي ساكنين عايشين فيه. دابا كاع داكشي تعطيكم ظواهر اجتماعيه. دونك مره غيقول لكم واش انت متفق ولا ما متفقش. دونك تما عندكم واحد لا تيز خصك تفسري ها الموقف ديالي. دابا هما عطاوكم لا تيز قالوا لك يفسر لي المجتمع ديالك. دابا كل مره تيحاولوا يشوفوا واش كتعرف تحلل المجتمع ديالك، واش كتفهم شنو واقع في المجتمع وكيفاش كتحللو. دونك هذا هو الطريقه باش دونك اما يقول لك واش متفق ولا ماشي متفق. هنا السؤال ماشي واش متفق ولا ماشي متفق، هنا قال لك شوف ها شنو واقع علاش. دونك ما قالكش شنو هي لا تيز ديالك فاش كتفكر. وي صافي. لا، حاول تلقى انتينا حاولي تلقى التفسير لهاد الظاهره اللي واقعه. قال لك راه دونك كاينه ميتريس نقدروا نستعملوا غير ان انتروداكسيون اي ابري نجاوبوا على داك لي كيسيون وصافي، ونستعملوا داك لي نجاوبوا على ونستعملوا هاد لي زيد اللي خدمنا بهم، ولكن غنجمعوهم دي زوتي. زعما الا جينا جاوبنا كنديروا انتروداكسيون كنفسروا شنو هو البروبليم كنغوفورموليوه، موراها غنجاوبوا على السؤال بوركوا. دونك هي قلت لك غنديروا باسكو مثلا 1 2 3 نجمعوها لي غراند زيدي اللي درنا نجمعوهم في شي 2 ولا 3 غراند زيدي باسكو وفين كل ايدي نعطيوها دي زيكزامبل. راه حنا درنا ان بلان مقاد وجاوبنا على السؤال اللي طلبوا منا. واضح؟ وي كان جاو عندنا وقالوا لنا بحال دابا كاينين لي سوجي تيقول لك سيغتان بونس كو دوطخ بونس كو. دونك هنا تيكون واحد التعارض الافكار وداكشي. هنا خصك تكون عندك اون تيز وخصك تبين فوالا داكشي ديالكتيك. خصك تقول ها انا النظر ديالي شنو هو، ها شنو كنفكر فيه وداكشي. فهمتيو؟ اما دابا ما قالولكش، ما بقاوش يقول لك راه الناس يتعارضوا كاين اللي تيقول كاين لا. قال لك راه كاين واحد الظاهره ياك، وهاد الظاهره تغيرات دونك يا اون كومباريزون. دونك كاين واحد شنو هي الكومباريزون بالعربيه؟ واحد المقارنه. كاين مقارنه بين الماضي والحاضر ياك. وقال لك فسرني علاش هاد التغيير وقع ما بين الماضي والحاضر، فسر لي علاش. دونك الا هي فسرتي له علاش وعطيتيه 3 الافكار ولا 2 الافكار علاش، راك جاوبتي على السؤال ديالك وراك جاوبتي على ليكسبرسيون اكريت ديالك مزيان. دونك واخا ما تكونش فاهم مزيان لي بلان اللي عندك في ليكسبرسيون اكريت، الا درتيها ها الانتروداكسيون ها الديفلوبمون جاوبتي على السؤال والكونكلوزيون تقول في الخلاصه ها يمكننا نقولوا بان علاش هادشي واقع. يمكن التفسير كاين 3 الافكار باش تفسر. راك جاوبتي على السؤال وجاوبتي على ليكسبرسيون اكريت ديالك مزيان. دونك اللي غنديرو انتروداكسيون. شنو الانتروداكسيون فيها؟ بون كاين ديفلوبمون انتروداكسيون وعندنا الكونكلوزيون ياك. متبعين معايا نعم. مزيان؟ وي. دونك وي قلنا مدام. الانتروداكسيون. دونك بحال دابا في الديفلوبمون غنديرو واحد 1 2 3 زيدي ياك. عند الانتروداكسيون غنديرو شنو غنديرو في الانتروداكسيون. نظركم شنو غنديرو في الانتروداكسيون؟ نهضروا على لو فوازيناج بصفه عامه زعما. دونك هنا غتصلح لنا ديك غوفورمولي لو سوجي. ديك فين قلنا غوفورمولي لو سوجي ياك. واحد الوقت درنا غوفورمولي لو سوجي. هنا غتصلح لنا. دونك كاع هادشي اللي درنا خصنا تما غنبداو نستعملوه في ليكسبرسيون ايكريت في كنغوفورمولي لو سوجي. هنا غنستعملوه في الانتروداكسيون. شنو غنقولوا؟ غنديروا دونك هنا جينيرالمون الانتروداكسيون باش كتبدا اون ديفينيسيون. واحد التعريف ولا اون اكسبليكاسيون. دونك هنا شنو الاكسبليكاسيون ولا التعريف اللي غنديرو علاش غنديرو على هاد لو شونجمون اللي واقع. خصنا نفسروا شنو المشكل. هنا مثلا
الا كان عندك واحد المشكل واحد البروبليم اللي حاطينك في ليكسبرسيون اكريت، خصك في الانتروداكسيون تفسر شنو هذا المشكل، شنو هو، علاش كاين مشكل. هاد لو مي شي هاد لو مي هذا اللي عاطينكم في لو سوجي، هاد لو مي هذا خصك تفسرو مزيان. فهمتيو؟ نعم. خصكم تفسروا علاش كاين واحد التعارض، علاش مثلا شحال هادي لدابا، شنو كاين، كيفاش كانوا قبل، كيفاش ولا دابا، باش فين تجي تشرح الناس فهموا الكونتكست، فهموا منين كتهضر، فين منظور كتهضر، علاش كنهضروا. دونك الانتروداكسيون اللي خصو يقرا الانتروداكسيون يفهم السوجي ديالك فين ماشي وعلاش كتكتب. دونك زعما دو فاصون تري سامبل، جا شي واحد ما عارفش لو سوجي شنو هو، خصو يفهم شنو لو سوجي ديالك من الانتروداكسيون. دونك شنو غنديرو ديفينيسيون اكسبليكاسيون. دونك هنا ديفينيسيون اكسبليكاسيون شنو غنديرو كاين بان دونك il y a un changement dans les relations entre les voisins. Entre les voisins, il y a un changement donc au présent dans la société. شنو la société بالعربية؟ المجتمع ولا Voilà. هي المجتمع. نقولوا عليها مزيان. دونك في المجتمع، كاين واحد التغيير ديال العلاقات بين الجيران، وهذا التغيير خصك تفسرو. دونك شنو هما، فاش تغير، دونك تغير فاش بالنسبه دوك التعاون، دونك لونتريد لو بارطاج. دابا في الانتروداكسيون خصنا نقول بروبليماتيك. فوالا دابا حنا هادشي ماشي كنحاولوا نوصلوا لا بروبليماتيك شنو هي. دونك اولا كتاكسبليكي شنو واقع، شنو اللي واقع، ولا الا كان خصك دير ديفينيسيون. دابا هنا ما كاينش شي ديفينيسيون اللي كبيره عدير هنا، سورتو الاكسبليكاسيون ديال شنو واقع، ها شنو واقع، وموراها البروبليماتيك هي هادشي اللي درنا، هاد الريفورمولاسيون دو سوجي هي اللي عدير وحده منهم. Donc, pourquoi les voisins ne s'entraident plus et ne partagent plus de nos jours? فهمتي؟ ولا pourquoi la relation entre les voisins a changé entre le passé et le présent. هنا وحده منهم غتحطها، هذيك هي السؤال ديالك ديال الانتروداكسيون اللي غتحاول تجاوب عليه في الديفلوبمون ديالك. واضح؟ من الواضح؟ واضح. دونك هنا غدير كيسيون ولا بروبليماتيك. دونك البروبليماتيك اللي غدير هنا بروبليماتيك، هنا ما عندكش ماشي بروبليماتيك بحال سوجي ديالكتيك اللي غدير. هنا عندك واحد لا كيسيون كلير اللي غتاخذ من وحده من هادو، ماشي تنقل السؤال بالضبط من السوجي اللي عطاوك. هاد القضيه بحال اللي درنا حنا اون لا ريفورمولي، تاخذ وحده منهم وتحطها. دونك هذه كيسيون بروبليماتيك. فوالا موراها عندك الديفلوبمون. في الديفلوبمون غدير هاد ليدي اون. دونك حتى المره الجايه نخدموا les liaisons ou les relations logiques في l'expression écrite. غتجي غدير ها premièrement ولا tout d'abord ولا شي حاجه بحال هكا، مثلا tout d'abord، تعطي واحد l'explication بحال دابا tout d'abord شو سميتو، غنقولوا les gens sont plus absorbés par la vie quotidienne. Les gens sont absorbés. Absorbé هي منغمس. Absorbé par la vie quotidienne. La vie quotidienne. ياك هذه فكرة. من بعد خصك تشرحها. Les femmes travaillent de nos jours, les horaires de travail sont plus longs, l'école des enfants et les activités prennent beaucoup de temps. Donc هنا كتفسر. Donc هنا من بعد هنا كدير les explications. كاع هادشي اللي قلنا هنا كدير explication. Donc هنا
كار هنا نديرو هادشي بالأخضر. دونك هنا explication idée 1 هي idée 1 كدير لي زيكسبليكاسيون بعد كدير idée 2. دونك idée 2 شنو هي idée 2 مثلا idée 2 يعني نقولوا la confiance وداكشي ديال la vie privée. Les gens veulent protéger leur vie privée ياك et ils n'ont plus confiance en les gens. Donc هي idée 2. idée 3 les gens زعما ils sont divers زعما leur temps زعما ولا ils sont ils sont renfermés sur eux-mêmes ou ils passent trop de temps sur les réseaux sociaux, les smartphones, donc ils tissent pas de relation مع leurs voisins. هي idée 3 مثلا وكتفسرها. Donc et explication là exemple. Voilà. ومن بعد في الكونكلوزيون كتقول en conclusion وكتقول هي ديك les grands titres ديال idée 1 idée 2 idée 3. En conclusion le changement des relations est dû à les 3 raisons. En conclusion ما كتعطيش طون افي بيرسونيل زعما فهادشي اللي واقع. راه ها الشرح اللي زيدي كلهم راه افي بيرسونيل. زعما بغيتي تقول بان زعما تقول كتأثير هذا الشيء واش تقريبا نختاروا شحال هكا ممكن لك في اون كونكلوزيون تقول مثلا بحال دابا ولكن خصك دير ريزومي ديال شنو هضرتي قبل. دونك اون كونكلوزيون on peut expliquer مثلا on peut expliquer le changement des relations par par le شنو les exigences بالعربية زعما الارغامات ولا ممكن نقول هكا. كيفاش تقول شنو قلتي ارهامات لا ارغام ارغامات ولا شنو عاوتاني عندنا الالتزامات وي. Donc on peut expliquer le changement des relations par les exigences de la vie quotidienne, الالتزامات ديال الحياة اليومية la vie quotidienne. La dégradation de la confiance, dégradation هي التدهور, dégradation de la confiance ياك ou finalement l'augmentation des divertissements ياك divertissement télévision smartphone et enfin l'augmentation des divertissements. مثلا زعما ماشي هذا هو اللي بدا لي ديرو بحال هكا مي هنا كنعطيكم هي مثال l'augmentation des divertissements ياك هذا ومثلا بحال دابا اللي قلتي بغيتي دير الرأي ديالك هلا كتقول il faudrait زعما اما كتقول il faudrait faire بحال دابا الا بغيتي تقول ها شنو خصنا نديرو il faudrait ولا تقول هادشي هذا الوضع ما مزيانش غتقول سي regrettable مثلا regrettable يعني هادشي كنتأسفوا عليه. C'est regrettable car زعما la société se fragilise. La société se fragilise. شنو هي la société se fragilise؟ هي fragile. لا تتفكك ولا فراجيل هي زعما لو ناراتور ديال لا بوط ميرفي هو فراجيل ما عرفتش الكلمه بالعربيه. دونك العكس ديال فراجيل هي قوي بزاف فهمتي. فراجيل هي فهمتي صحه هزيله مثلا هزيل ولا شنو نقولوا ضعيف
فهمتي. دوك بحال قلتي المجتمع تيولي ما تيبقاش متماسك، كتولي العلاقات الاجتماعيه هزيله، ما كتبقاش كتبقى مرهوفه، دغيا تتفكك. فوالا دونك سي regrettable بحال دابا لا سوسيتي سو فراجيليز مثلا ولا شي حاجه بحال هكا. فوالا يمكن لك تزيد الفكره ديالك ويمكن لك تحبس غير دير غير مثلا الا جاتك صعيبه تجي تقول الفكره ديالك، الا حبستي هنا دونك الا حبستي غير هنا عاودتي درتي غير اون كونكلوزيون وعاودتي غير الافكار اللي جاوك، راه كافي وراك جاوبتي على السؤال، وراه زعما ليكسبريسيون اكريت مزيانه. بغيتي تزيد لوبينيون بيرسونيل ديالك، هذاك مزيان حتى هي راه مزيانه، مي زعما دو بلوس اوبسيونيل، زعما دو بلوس ماشي ولا بدا خصك ديرها. ما جاتكش هاد الفكره هادي ماشي مشكل، زعما ماشي صافي. دونك دابا اش اللي غندير لكم اللي غندير معاكم هي هادشي كله غنصيفطو لكم، واخا غنحاول ننظمو شويه اكثر ونصيفطو لكم. دابا راه تبعتيو معايا، دونك واخا نصيفطو لكم بحال هكا راه تعرفوا تشوفوا ها هما لي زيدي، ها هما لي موديف زعما لي مو لي بالفرنسي وبالعربيه. دونك انا نحاول هي نقي لكم هادشي ونصيفطو لكم. نعم يلا تنقول لك زعما تقادي لينا باش ناخذ سكرين، ما صافي لك صيفطي صافي. دونك انا نصيفطو لكم في واتساب ياك باش يبقى عندكم. واللي غنديرو يعني دابا حنا دابا درنا الخدمه كلها خدمناها مزيان. دونك دابا غتحاولوا عافاك تكتبوا ليكسبريسيون ايكريت، دونك هادشي اللي خدمناه كله غتكتبوا ليكسبريسيون ايكريت وتصيفطوها لي بالانتروداكسيون ديفلوبمون كونكلوزيون صافي. دونك دابا راه خدمنا هادشي كله، حاولوا تكتبوا لي ليكسبريسيون ايكريت وتصيفطوها لي. جو بونس دابا غيكون عندكم واضح الافكار. جاوكم افكار واحد اخرين بغيتيو ديروهم ديروهم، زعما ماشي ولا بدا ديروا هاد الافكار. الا جاتكم هاد الافكار هادو هما اللي بانوا لكم واصلا كنتو فكرتيو فيهم حطوهم. جاتكم شي حاجه واحده اخرى ما كاين مشكل، فهمتي مرحبا. دونك دابا هذا غير درنا كاع الطريقه باش نتناولوا ليكسبريسيون اكريت. دونك عافاكم كتبوها لي ياك، كتبوا لي ليكسبريسيون اكريت دابا مقاده ياك، وصيفطوها لي في اون بريفي نشوفها لكم في الواتساب. واضح؟ اوكي واضح. هبه واضح؟ واضح. واضح. اوكي وصل صافي مزيان. دونك هادشي اللي غديروا واضحة ما غنصيفط لكم هادشي ياك، غنصيفطو لكم في الواتساب، ومن تما ان شاء الله غتمشيو تكتبوا ياك، وتحاولوا تصيفطوه لي. قلنا الحصه الجايه ديالنا غتكون فوقاش الاربعاء ولا الخميس. انا نشوف مع استاذه عائشه نشوف فينا فوقاش نتوما عندكم الوقت خاوي. دونك غالبا قل مثلا الخميس ولا الجمعه نديرو حصه، ولكن تكونوا صيفطوا لي قبل، فهمتي. حاولوا غدا مثلا تصيفطوا لي باش نديروا تصحيح جماعي ونستافدوا كلنا جميع صافي. اوكي صافي. اوكي صافي. اوكي ما عرفتش واش بعدا قبل ما نقطعوا قولوا لي واش شنو استفدتيو في هذه الحصه، شنو اللي استفدتيو جديد بالنسبه لكم. بزاف ديال لي مو فوكابيلار. وطريقة الخدمة. واخا دونك غنمشيو واحد بواحد. من نبدا؟ وطريقة الخدمة الصراحة عجبني الحصة ديالك، حيت كان عندي ان غون بروبليم في البرودكسيون، ما كنتش كنعرف نخدمها زعما. عطيتينا واحد الخطوات، عجبوا لي موكلي، نحطوا لي زيد ديالنا، نعرفوا كيفاش نقادوهم، عاد ندوزو لو بلان. المهم صافي عجبتني الطريقة. بسيط ديال الامل نقدروا ناخذوا واحد دي بوان كاع. ان شاء الله تاخذوهم ان شاء الله. واخا شكرا. دونك زكريا. الفوكابيلار و لو بلان ديال البرودكسيون اكريت انا ما كنتش عارفه كيفاش زعما لو بلان والفوكابيلار كيف قلت لك. مزيان. دونك الفوكابيلار انا نصيفطو لكم مكتوب، مي عاوتاني كتبوه على يديكم، حيت فين كتكتبوا داكشي تيدخل اكثر، فهمتي. حاولوا تكتبوه وتراجعوه مره تبقاو تطلعوا عليه، ومشيو راه الفوكابيلار يوسع عليكم عندكم، وتلقاو باش فين تبغيو تهضروا تلقاو شنو تستعملوا. ما كنحاولش دونك لاحظتيو ماشي شي فرونسي تري ديفيسيل،
ولكن كنحاولوا او موان واحد الكلمات اللي ولا بدات تستعملوهم في بزاف ديال لي خيط كنحاولوا نشوفوهم صافي. بحال دابا لا في كوتيديان لا في بيرسونيل هادشي كله لا في بريفي، هادي راه بحال دابا بزاف اللي زعما غتشوفوها. اوكي شنو نديرو؟ هبه، شنو استفدتي في هاد الحصه؟ واخا كنا كان عندك نعم هبه. لا الحمد لله فهمت كيفاش غادي ندير. كان عندي مشكل في الديفلوبمون في كيفاش نرتب الافكار، عرفت كيفاش ندير، وفي الانتروداكسيون ما كنتش كنعرف شنو ندير، عرفت بان خصنا نديرو لا ديفينيسيون داكشي، يعني كان ما كنتش كنعرف كيفاش ندير البرودكسيون. مزيان مزيان، شكرا هبه. ساره، ساره شنو استفدتي؟ عطيتينا الخطوات اللي خصنا نتبعو باش نحطوا الافكار ديالنا، باش عطيتينا فكره كيفاش خاصنا نرتبوا الافكار ديالنا، وباش نقدروا نصايبوا واحد الاكسبرسيون اكريت والفوكابولير. واخا شكرا. دونك مدام نعاودو نديروهم مره واحده اخرى في شي حصه اخرى، في زعما في ان سوجي واحد اخر. مي دابا بعدا تنكملوا هاد ليكسبرسيون اكريت ان شاء الله كلها نساليوها ونكتبوها ونقادوها، وعاوتاني نبداو نشوفوا دوطخ تيب ديال لي سوجي. بحال دابا هنا راه سولونا بوركوا، خصنا نفسروا. غيكونوا واحد اخرين فيهم سوجي ديالكتيك، دونك بشوي غنبقاو ماشيين وحنا نشوفوا لي سوجي كي دايرين، باش ما يبقاوش يخلعونا فين يجينا شي سوجي ما نتخلعوش، مابقاوش نواحلين ما بين البلان وما بين كيفاش نكتبوا، يولي داكشي تيبان لنا بسيط، نبسطو ونسهلوا علينا هاد القضيه. وصال. موا اوسي يعني بعدا استفدت من هاد الحصه الفوكابولير، وعاد ما فلو زعما قبل ما نديرو هاد الحصه كنت زعما البرودكسيون اكريت كنجيو كنكتبها بلا ما كنحط الافكار ديالي ونستفهم. وعاد هاد البلان اللي خدمنا عليه هاد زعما هاد لي زيتاب اللي مشينا عليهم هما زعما عاد عرفتهم في هاد الحصه. واخا شكرا. دوك اللي غندير هو دوك غنصيفط لكم كيف ما وعدتكم، غنصيفط لكم هذا السوجي زعما هادشي اللي درناه كله كتبناه انا، اللي كتبتو بعدا انا غنصيفطو. الا نتوما كتبتيو شي حاجه انا ما كتبتهاش، هي صيفطوها في الجروب باش كلشي يستافد، فهمتي؟ الا بحال بدات قلت شي مو استفدتيه جديد وما كنتش ما كتبتوش هنا، الا كتبتيوه صيفطوه في الجروب باش كلشي يستافد، ياك؟ اولا صيفطوه لي اون بريفي اللي بغيتيو. بعد مرات راه كتكونوا كتبديو شي مو وتيكون فيه لي فوت، دونك كتبوا لي زعما داكشي اللي استفدتيو باش هذا، وزعما لي مو داكشي الفوكابولير اللي استفدتيو، وكتبوا لي ليكسبرسيون اكريت ديالكم فوالا، وصيفطوها لي ونصحوها ان شاء الله. بعدا نصح لكم كل واحد اللي جا صيفط لي راه غنصح له ديالو، وعاد نصحوا جماعيا كنا صافي. هاد الطريقه اوكي مناسبه. اوكي مدام، بغيت غير نقول لك قبل ما ماذا نعم منال. مدام بغيت غير نسولك دابا بحال مثلا في يوتيوب ولا جوجل كتلقى هذه ميثودولوجي باش تبقى تكتب بها، زعما واش كتنصحينا نكتبوا بدوك لي ميثود اللي كيخليك لنا فراغات غير باش تعمر ولا شنو؟ في يوتيوب كاين بعض المرات تيكون عندكم واحد تيقول لك يحفظ هذه الطريقه وشنو ما جاتك حتى دونك ردوا بالكم، حيت كاع لي سوجي ماشي بحال دابا الا جيتي تشوف ديك الفراغات اللي تيعطيوكم، بحال دابا هذا السوجي ما يصلحش فيه ديك الفراغات، حيت هذا جينيرالمون هذاك الشيء تيكون ان سوجي ديالكتيك جينيرالمون اللي تيديروا في انترنت، ياك؟ وي جينيرالمون تيقول لك سيغتان بونس لي زوبوزون بونس، دونك بحال دابا هذيك في ان سوجي ديالكتيك ممكن لك تستعملها ولا تعاونك في الاول. مي دابا اللي نحاولوا نخدموا هي كيفاش نتوما فين يجيكم السوجي، راه الافكار زعما تيجيوكم الافكار ومن بعد داكشي تنظموا، ما تبقاوش يجيكم داكشي صعيب، وهذا راه داكشي تيجي ناتورالمون. راه الافكار اصلا ديما نتوما هاد لي زيكسبرسيون اكريت لاغومونطاسيون كديروها في حياتكم الواقعيه، كتجيو تناقشوا شي حاجه كتستعملوا بلا ما تحسوا. دونك دابا هادشي خصو يبدا يجيكم ساهل،
خصكم اصلا تلقاو الافكار ديالكم وتعبروا عليها، ومن بعد لو بلان يجيكم باين دغيا يجيكم من الافكار. ما تبقاوش تفكروا فينا بلان وداك الشيء تبقاو واحدين بعدا هي بلان باش فينا واحد غنستعمل كتبقاو واحدين فيه. دونك هاد القضيه هذيك فريمون تيديروها باش شي واحد تيعرض ويجيب نقطه ولا جوج في ديك الامتحان. حنا بغيناكم تجيبوا اكثر من نقطه ولا جوج في ليكسبرسيون اكريت. دونك دابا غير خليكم معايا، سيروا معايا بلا ما تمشيو داكشي اليوتيوب، بقاو خدامين بحال هكا ياك. الا بالكم لهنا قرب الامتحان وداك الشيء هو اللي يخرجكم واخا، مي دابا جوبونس حنا ماشيين وبلا ما تحسوا براسكم كتحسنوا. ما عرفت واش جاوبت كمانال. صافي دونك دابا بلا ما تشوفوا داكشي ديال اليوتيوب، حنا ماشيين بشويه بشويه. ومن بعد راه مع الوقت يبدا يبان لكم داكشي، يبدا بلا ما تشوفوا تحفظوا حتى حاجه، نتوما بوحدكم تيجيكم داكشي بوحدو. دونك فوالا خصنا نخدموا شويه على الفوكابولير، هذا مهم الفوكابولير. دونك انا نبدا نصيفط لكم لي تيم والفوكابولير اللي معاهم. دونك خصنا نخدموا الفوكابولير، نخدموا لي تيم، خصنا نشوفوا حتى طريقه الخدمه ولا منهجيه الخدمه باش نخرجوها، وبشويه بشويه باش هادشي يجيكم ساهل، ما تجيكمش شي حاجه صعيبه، يجيكم داكشي ساهل ان شاء الله وتغلبوا عليه. فوالا دونك شكرا بزاف على هذه الحصه. نورمالمون انا سجلتها باش اللي ما قدش يحضر يمكن له يحضر ليها. نشوف كيفاش نبارطاجيها معكم، واش نديرها في يوتيوب اون بريفي، هي اللي عنده اللين يقدر يشوفها، ولا شوف انا نشوف كيفاش نحطها لكم باش الا بغيتو ترجعوا لها. اوكي اوكي اوكي. اوكي يلا ميعادنا ان شاء الله اما الخميس ما الجمعه. دونك انا نركز نرسم مع استاذه عائشه ومن بعد نهضروا. اوكي يلا السلام عليكم وشكرا بزاف. ان شاء الله مدام. سلام. شكرا.